مساء الخير، أهلا بكم إلى أخبار الظهيرة. حقوق الإنسان في الجزائر موضوعنا اليوم. ما هي وضعية هذا الملف بعد ميلاد المجلس الوطني لحقوق الإنسان إثر التعديل الدستوري الأخير؟ ما هي أولويات المجلس في ترقية حقوق الإنسان واحترامها وفقا لمبادئ باريس؟ وما مدى مطابقته للمعايير الدولية؟ ما هي مقاربة المجلس في توضيح الصورة الحقوقية في الجزائر أمام بعض التقارير الدولية؟ وماذا سيضيف توثيق هذه الهيئة الموقرة على الهيئات الرسمية وغير الرسمية؟ نقاط من ضمن أخرى نطرحها للنقاش مع ضيفة استوديو الظهيرة السيدة رئيسة المجلس الوطني لحقوق الإنسان. شكرا جزيلا سيدتي الرئيسة على تلبية دعوة أخبار الظهيرة. لا شكر على واجب، هذا واجب. شكرا لك سيدتي، لأنه برنامج عملك كبير جدا، ويعني حيازة وقت للإعلام مهم جدا للحديث عن حقوق الإنسان في الجزائر. سيدة بن زروقي، بالحديث عن المجلس الوطني لحقوق الإنسان، الجزائر ومنذ استقلالها مصادقة على غالبية الاتفاقيات والمعاهدات الدولية المتعلقة بحقوق الإنسان، وانتقلت عبر مختلف الهيئات، مثلا من مرصد وطني لحقوق الإنسان إلى لجنة استشارية لحقوق الإنسان، واليوم مجلس وطني لحقوق الإنسان إثر التعديل الدستوري الأخير. هذا طبعا راجع إلى إرادة سياسية قوية، ولكن ما وزنه وثقله في الجزائر أولا وأمام المجموعة الدولية؟ تفضلي سيدتي. سي تفضلك. شكرا. على كل، قبل كل شيء بودي أن أقدم أن أقول سنة ميلادية 2018 سعيدة ومملوءة بالعافية والسعادة، وعامك يا سعد. وكذلك أسقاس مقاس بالنسبة لسنة 2968، وإن شاء الله نتمنى الهنا والعافية والصحة والهنا لكل المشاهدين، والمزيد من الخير لبلادنا إن شاء الله بإذن الله. إذن كما تعلمون، فقد مسألة حقوق الإنسان هي مرموقة في تاريخ الجزائر، إذ أنه الأمير عبد القادر ولما كان في سوريا قام بحماية الأقليات المسيحية، نعم، وبالتالي والجزائر كذلك منذ 1991 أنشأت وزارة الحقوق الإنسان، ثم مرصد، ثم لجنة، وحاليا لدينا مجلس وطني لحقوق الإنسان. وكما سبقكم وأن ذكرتم فهو هيئة دستورية وضعت لدى السيد فخامة رئيس الجمهورية ضمن الدستور، وهي هيئة مستقلة وماليا وإداريا. ومنذ تنصيب هذا المجلس الموقر، أي منذ 9 مارس 2017 تم انتخاب المتحدثة من قبل نظرائها، وهذا بطبيعة الحال وهذا مكسب في حد ذاته سيدتي، نظرا إلى مسارك الزاخر والثري جدا. شكرا. وهذا ما من مبادئ باريس. وبعد ذلك تم انتخاب كذلك الرؤساء اللجان الستة. والقانون الذي ينظم المجلس الوطني لحقوق الإنسان، وهو قانون 3 نوفمبر 2016، أشار إلى إنشاء 6 لجان. اللجنة الأولى لجنة القضايا القانونية، اللجنة الثانية هي لجنة الحقوق المدنية والسياسية، اللجنة الثالثة هي لجنة الحقوق الاقتصادية الاجتماعية، البيئية والثقافية. اللجنة الرابعة لجنة الطفل، المرأة والأشخاص الضعيفة. اللجنة الخامسة هي لجنة الوسطاء، وأخيرا لجنة المجتمع المدني. وكل رؤساء هذه اللجان الدائمة، سي دي كوميسيون بيرمانونت، هم متفرغين تماما من أجل هذه المهام النبيلة. إذن 6
رؤساء والمتحدثة بمساعدة السيد الأمين العام كلنا نكون المكتب الدائم سي لورغان ديسيزيونيل، ونحن ننشط منذ تنصيب هذا المجلس. نعم سيدتي، ومنذ تنصيب هذا المجلس فيه ملفات ثقيلة جدا، فيه هذه اللجان التي كل في مجال اختصاصها تسهر على معالجة واحد من الملفات، وملفاتكم ثقيلة وبعضها أثقل جراء يعني تراكمات تاريخية مرت بها الجزائر، مثلا كملفات العشرية السوداء. سيدتي، أود أن نقف عند تقييم لوضعية حقوق الإنسان أمام كل هذه الملفات منذ إنشاء المجلس، وكذلك في ظل التقرير الذي تحضرونه وسيرفع إلى رئيس الجمهورية. كما سبق أن ذكرت، كل لجنة هي تشغل فيما يخص لاختصاصاتها. وعلى سبيل المثال اللجنة الأولى، اللجنة الخاصة بالقضايا القانونية، نعم، les affaires juridiques، هي تخص كل ما الشيء اللي ما القوانين، إما السارية المفعول، نعم، إما مشاريع القوانين التي يرى المجلس أنها غير ملائمة مع حقوق الإنسان. نعطيك على سبيل المثال، نحن مجلس وطني لحقوق الإنسان، كونساي ناسيونال دي دروا دو لوم، وليس مجلس وطني لحقوق الجزائري. وبالتالي اللجنة الأولى لاحظنا أنه وفيما يخص المادة 195 من قانون قانون الجنح، الكود بينال، نعم، يقول كالتالي: فيما يخص لما يتم انتهاك حرمة المواطن en cas de violation de domicile d'un citoyen. إذن لاحظنا بأنه هذه الكلمة تاع السيتويان ما تلائمش مع الجميع، لأنه نفترض أنه أجنبي تم انتهاك منزله، فهو لم يتم متابعة من يعني لا يحق له أن يتابع قضائيا. نعم. إذن وهذا أن يرفع دعوى، يعني أن يرفع دعوى ضد من قاموا بانتهاك نعم. منزله. وبالتالي رأينا بأنه هذا الكلمة مصطلح مواطن يتغير بكلمة فرد، لأنه فرد أو شخص أشمل. لأنه أشمل. وهذا لأنه المجلس الوطني لحقوق الإنسان ينشط ويعمل في إطار المهام المخولة له دستوريا وتكميلا بالقانون المذكور أعلاه. الدستور ينص في المادة 199 كون أن المجلس الوطني لحقوق الإنسان أولا عنده المراقبة، الكنترول، نعم، ثم الإنذار المبكر، نعم، الاليرت بريكوس، نعم، وثالثا التقييم، وكذلك يقوم بكل ما في وسعه، كل مبادرة من أجل أولا التحسيس، نعم، تحسيس الاتصال والكوميونيكاسيون. وانا نفتح قوس باش نشكر كل الصحفيين التابعين للقطاع الخاص أو القطاع العام، لأنه راكم تساهموا من أجل معرفة وتكريس هذا حقوق الإنسان، لأنه كما سبق أن ذكرت الدستور هو راه يشير إلى أن المجلس الوطني لحقوق الإنسان عليه أن يقوم بكل إجراء الاتصال pour la communication. وأنتم مشكورين، أنتم راكم تقوموا بهذا الدور. سيدتي الرئيسة، خاصة فيما يتعلق بقضية تحديد المصطلحات، وهي التي تشكل العائق الأكبر، لأنه المصطلحات هي القاعدة الأساسية في كل تقرير، في كل عمل صحفي، وفي كل كذلك استشراف لتغيير المنظومة التشريعية التي تتغير وفقا لتغير المجتمع وتطوره. نعم، وبالرجوع إلى هذا التغير في المجتمع وهذا التطور، سيدة بنزرقي، المجتمع والمجلس الوطني لحقوق الإنسان عنده التفاتة خاصة من للفئات
خلينا نقول الهشة، الطفل، المرأة مثلا. ما هو عملكم في هذا المجال؟ ما هو خطة العمل إن صح التعبير التي تنوون تطبيقها فيما يخص ترقية واحترام حقوق المرأة والطفل؟ شكرا. كما المجلس الوطني لحقوق الإنسان يقيم كل مشاريع القوانين وكذلك القوانين سارية المفعول. نعم. وملائمتها مع حقوق الطفل أو المرأة، مادام كنا نتكلموا على هذه الفئة، هذه النقطة. إذن لاحظنا أنه الجزائر راها بعد الاستقلال، أي بموجب دستورها المؤرخ في سبتمبر 1963، الدستور الأول للجزائر. نعم. بفضل المادة 11 فانضمت إلى لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. للمادة 2 منه راها تتكلم على كل فرد عنده الحق بالهوية باسم، بالرغم من أصوله، بالرغم من ولادته إلى آخره. كذلك لاحظوا بأن الجزائر صادقت على الاتفاقية الدولية الخاصة بالطفل والمؤرخة في 19 ديسمبر 1992. والمادة 7 من هذه الاتفاقية الدولية للجزائر راها صادقت عليها، تشير إلى أنه عندما يولد كأي طفل له الحق في بعض الحقوق، ولا سيما التسجيل والاسم. إذن المادة 150 من الدستور تشير أنه المبادئ المنصوص عليها في لي كونفونسيون انترناسيونال تعلو عن القوانين الداخلية. نعم. ولاحظنا أنه الآليات القانونية جاءت بتطور. نعطيك على سبيل المثال القانون تاع 19 جوان 2016 اللي راه أدخل البصمة الوراثية من أجل تكميلة الإثبات أو التحقيق. نعم. ولاحظنا كذلك بأنه لما أب ومن حقه ينكر النسب لابنه وهو متزوج، فالقاضي وبناء على المادة 40 من قانون الأسرة يلجأ إلى الADN من أجل إثبات النسب. نعم. غير أنه لما المرأة تكون عزباء، الأم تكون عزباء، وهي تعرف كي لو جينيتور، من هو الشخص اللي هو أب الطفل. فهناك لم يمكن إجراء هذه الADN لهذا الطفل الأب من أجل معرفة نسب هذا الولد، ويبقى مجهول الهوية، مجهول النسب طول حياته، وراه الدم تاعو سي دي زينوسون. والإحصائيات الأخيرة عطاتنا 3000 طفل بدون نسب في السنة، وهذا العدد يمشي بالتزايد. إذن المجلس الوطني لحقوق الإنسان من بين دوره هو يقدم اقتراحات أو توصيات. احنا ما عندناش السلطة باش نغيروا القانون، احنا نقدموا للحكومة، نقدموا لها بصفة الاستشارة والمراقبة والاستشراف سيدتي. نعم. إذن نتمنى إن شاء الله هذا الإجراء لإثبات النسب أن يأخذ مجرى، يمكن إن شاء الله بإذن الله أن يتم فيما يخص في عدم وجود عقد الزواج. لما امرأة هي تصر بأنه الشخص هذاك هو الجينيتور، لأنه وهذا لفائدة الطفل
ولفائدة الأم اللي كانت فعلا. تبقى مطمئنة عن ابنائها طول حياتها، وضمان كذلك حياة كريمة لهذا الطفل الذي هو بريء من كل خطأ إنساني. أكيد. نعم. وهذا الملف سيدة بن زروقي سيدة الرئيسة هو واحد من بين نقاط أخرى كذلك يعمل المجلس الوطني لحقوق الإنسان على متابعتها قصد الترقية، قصد الاحترام، قصد التغيير، ربما مثل ما تفضلتي قبل قليل، خاصة وأنه حقوق الإنسان هي مؤشر أو بارومتر الدول أمام المجموعة الدولية بصفة عامة. يعني عملكم متوجه كذلك بصورة أكبر نحو كل ما هو دولي. وفي هذه النقطة سيدة بن زروقي، بعض المنظمات غير الحكومية ترفع تقارير سوداء عن الجزائر فيما يخص حقوق الإنسان، فيما يخص الحريات الجنسية، الحريات الدينية مثلا. فيه تقارير هنا وهناك. هنا دور المجلس سيدتي في توضيح الصورة الحقوقية للجزائر. احنا هذه المنظمات الغير حكوميه التي تقوم بتقارير، انا تمنيت يتعاملوا معنا، انا راني ندعيهم باش يجوا لعندنا لانه احنا شركاء. ils dénoncent nous dénonçons également. راه عندنا تقريبا نفس الدور، ونراقب لا يمكن نراقب كل انتهاك لحقوق الانسان. اذا nous avons le même rôle. l'approche est différente، غير انه احنا نطلب يجيو ونطلب ان شاء الله نمشيو مع بعض، ونمشيو كذلك نلاحظوا مع بعض اذا هناك انتهاكات ام لا. غير أنه المجلس الوطني لحقوق الإنسان راه يراقب كل ما يتم هذه الانتهاكات، وكل ما يتم مثل هذا الشيء. فيما يخص التقرير الأمريكي الأخير، كذلك المجلس الوطني لحقوق الإنسان نظم يوم 30 جويلية 2017 يوم تحسيسي حول الاتجار بالاشخاص، لا تريت دي بيرسون. ولاحظنا، وكان حدايا الممثل السفاره لانه السفير كان غير مرسم، il n'était pas en poste encore à l'époque. وبينا بانه اولا الجزائر راها انضمت الى كل الاتفاقيات الدوليه المتعلقه بهذا الموضوع، لا سيما لي بروتوكول دو باليرم 2002 و 2003. ثانيا عندنا اليات قانونيه جد قاسيه في هذا الميدان. ثالثا لدينا لجنة متخصصة من مختصة تشمل كل ممثل وزارة اللي عنده علاقة مع حقوق الإنسان، كالصحة، كالتضامن، كالمجلس الوطني لحقوق الإنسان، اللي راه يراقب كل هذه الجرائم، والمجلس الوطني لحقوق الإنسان اللي راه يراقب كل ذلك ولا يسمح بأي انتهاك لحقوق الإنسان. خاصة أنه عملكم سيدتي منقسم على الهيئات الرسمية وغير الرسمية. مثلا تابعنا لكم في أيام مضت توثيق مذكرة بين المجلس الوطني لحقوق الإنسان والمديرية العامة للأمن الوطني فيما يتعلق بالكثير من المسائل الأمنية، مثلا الاتجار بالأشخاص مثل ما تفضلت قبل قليل. وكذلك عملكم مع الهيئات الدولية يطرح هنا نقطة مطابقة معايير المجلس الوطني مع مبادئ باريس من جهة، ووزنه أمام المجموعة الدولية. ما تعليقك سيدتي؟ شكرا. لدينا كذلك المجلس الوطني لحقوق الإنسان هو ينشط بناء على الصلاحيات المخولة له دستوريا وقانونيا. والمادة 7 من القانون المذكور أعلاه، أي قانون 2016، تطلب منا أن نقوم بأي شراكة مع المؤسسات الوطنية، المؤسسات غير وطنية، من أجل ترقية وتعزيز حقوق الإنسان.
واخيرا كذلك رانا قمنا بشراكه مع المعهد الوطني تاع جنيف. نعم. المعهد جنيف لحقوق الانسان. لحقوق الانسان، نعم. لحقوق الانسان. ولدينا برنامج ان شاء الله سيجسد في تندوف في اخر هذا الشهر ان شاء الله باذن الله. وبالتالي علينا ان نقوم بكل إجراء تحسيسي من أجل ترقية حقوق الإنسان، خاصة وأن صلاحيات المجلس الوطني لحقوق الإنسان مرتبطة ارتباط وثيق بمسألة حقوق الإنسان وترقيتها وحمايتها. سيدة سيد الخضر، في نقطة أخرى لو سمحتي، المجتمع المدني هو شريك فعال، يعني ولا يمكن يعني التغاضي عنه في مسألة ترقية حقوق الإنسان وحمايتها. ما هي علاقتكم بمنظمة المجتمع المدني في الجزائر؟ المجتمع المدني، المجلس الوطني هو فضاء طبيعي للمجتمع المدني. نعم. ولدينا لجنة دائمة متعلقة بالمجتمع المدني، وهو شريكنا الطبيعي، ونحن نعمل سويا لأنه عنده وزن وعنده نفوذ جد هامة فيما يخص تكريس وتعزيز حقوق الإنسان، وهو شريك متميز. سي ان بارتنير بريفيليجي ونتعاملوا معه بصفة طبيعية. شكرا. كما تعلمون فالجزائر شاركت في ميريدا في المكسيك المؤتمر الدولي 12 والمتعلق باللجنة التنسيق العالمي للمؤسسات الوطنية لحقوق الإنسان. نعم. انبثق من هذا المؤتمر الدولي ما يسمى les 12 ODD، les 12 Objectifs du Développement Durable، أهداف التنمية المستدامة، والمعايير تاعها 17 عفوا ليس 12 17. إذن هذه المعايير سي 17 ODD تخص تقليص الفقر، تقليص عدم التمييز ما بين المرأة والرجل، تمييز الجنس، السكن، الصحة، كل ما يتعلق بحق الإنسان. وبالتالي لو كونستيتيون اللي هو المجموعة اللي قامت بتحضير الدستور 2016 اللي راه جوهر تعديل تاع هذا هو مضمون جوهره حقوق الإنسان، الحقوق والحريات. فكل هذه المبادئ سي 17 ODD لي برينسيبو انديكاتور تاعهم راهم مكرسين في الدستور. نعم. كمثل الارتيكل 36 من الدستور، حق المرأة في التشغيل وتشجيعها في شغل المناصب السياسية إلى آخره. المادة 60 اللي 66 عفوا اللي تقول باللي أنه العلاج الطبي راه مضمون، السكن، الصحة، الثقافة. إذن كل هذه ال 17 مع هذو الاهداف للتنميه المستدامه لابد ان تحقق حتى التاريخ 2030. سي لاجندا مع افاق 2030 والجيري ايتي سيتي كوم بي بيلوت. وبالتالي على الحكومه ان تقوم بانجاز كل ما هو مبين في هذول 17 ODD. هنا سيدتي يعني عملنا دورة حول كبار النقاط المتعلقة بحقوق الإنسان، وأنتم أواخر الشهر أو ربما بداية الشهر المقبل سترفعون تقريرا إلى رئاسة الجمهورية. هل لنا أن نتعرف عن مضمون هذا التقرير؟ هذا التقرير الذي سيرفع إلى فخامة رئيس الجمهورية وإلى السيد الوزير الأول وإلى البرلمان هو مجموعة من
كل ما قامت به اللجان الستة. نعم. وكل ما أنشطة المجلس الوطني لحقوق الإنسان، وكما سبق وأن ذكرت بتقديم اقتراحات، آراء وتوصيات فقط. إذن بناء على كل ما رأيناه وكل ما جاتنا من الشكاوي. ونعطيك مثال، رانا تلقينا في 2017 848 شكوى وشكاوى وعرائض، وتكلفنا تقريبا وصفينا 577 منها. ونعطيك على سبيل المثال، البارحة جانا شخص من ولاية بعيدة عن الجزائر ما نذكرهاش، وحلينا الإجراء في يومه باتصال مع المسؤول الاداري، وانا نشكره هو اللي يشوفني راه يعرف شكون، وحلينا المشكل. اذن الشكاوى 848 رانا تلقيناها وحلينا تقريبا 577، وكل ذلك ستدون في التقرير السنوي. نعم. وكذلك نذكر كل الإدارات التي ربما لم تجيب على الشكاوي، لم تتكفل بالطلبات تاعنا، كل ذلك سيرفع في التقرير إلى فخامة الرئيس الجمهورية، وكذلك سيبلغ إلى كل الرأي العام، وذلك نظرا لما ينص عليه القانون، فيسلم للسفارات للطلبة إلى آخره. نعم. وفي ثوان أخيرة، ماذا عن الحملات المتعلقة بنشر ثقافة حقوق الإنسان سيدتي؟ هل من برنامج؟ إن شاء الله نحن بصدد تحضير لو بلان داكسيون، خطة العمل ل 2018 بزيارة المستشفيات، بزيارة المحلات تاع الإيواء، هذا الإيواء تاع الأشخاص كبار السن على كل القطر الجزائري. و نصبنا مندوبيات تنفيذية، مندوبيات جهوية على كل القطر الجزائري، لكي يسمح لكل شخص موجود ربما في أقصى جنوب أو أقصى الشرق أن يتصل في الحين إلى المجلس الوطني لحقوق الإنسان بواسطة هذه المندوبيات الجهوية. إذن نحن بصدد تحضير هذا البلان داكسيون إن شاء الله تاع 2018، وذلك من أجل تعزيز وترقية حقوق الإنسان. والمجلس الوطني لحقوق الإنسان لا يسمح بأي خروقات لكل ما هو مكرس في القوانين وفي الدستور والمواثيق. إذن كل ما تم تكريسه في الدستور في القوانين لابد أن يتجسد على أرض الواقع. ها هو الدور تاعنا، نراقبه، ونحن مستشار لفخامة الرئيس، نسوم لو كونسيي دو مسيو لو بريزيدون فيما يخص مسألة حقوق الإنسان. أشكرك جزيل الشكر سيدتي رئيسة المجلس الوطني لحقوق الإنسان السيدة سيد الأخضر بن زروقي فافا. شكرا جزيلا لك سيدتي. لا شكر على واجب. شكرا.